برجله شي. حميدو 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 حافي بيمشي. حميدو حميدو ما بيلبس برجله شي. حميدو حميدو مع انه الماما بتدله عمكان يصبط وتقله. مع انه الماما بتدله تصبط وتقله لازم تلبسوا يا حبيبي رجليك نضاف بيضلوا. لازم تلبسوا يا حبيبي رجليك نضاف بيضلوا. لكن حميدو عند عكلام امه مرض. لكن حميدو عند لا لا. عكلام امه مرض. ومن الاوساخ العجيبة كعب رجليه اسود. من الاوساخ العجيبة كعب رجليه اسود. والمفارش والمراتب شكله ولونه ما بينطق من قد ما فيها عجايب احمر اخضر وازرق. والمفارش والمراتب شكله ولونه ما بينطق من قد ما فيها عجايب احمر اخضر وازرق. جراثيم في كل مكان بينن بينام. بفيق دايما مرضان بيشكي الآلام. جراثيم في كل مكان بينن بينام. بفيق دايما مرضان بيشكي الآلام. لأنها دخلت في جسمه يا حسرة وتلوث دمه. لأنها دخلت في جسمه يا حسرة. هل حميدو صار همه صحة من الله الشافي. هل حميدو صار همه صحة من الله الشافي. وكلام امه تذكر وبنصيحتها فكر. ومن بعدها فورا قرر انه ما يمشي حافي. كلام امه تذكر ونصيحتها فكر. الله. فورا قرر انه ما يمشي حافي. وتغيرت حياته صارت احلى من الاول. تغيرت حياته صارت احلى من الاول. نتيجة قرار